زي الفل عليكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا النهارده هنعمل حاجه كده محبشه وحاجه حلوه، حاجه حرشه زي ما بيقولوا، حاجه تفتح النفس. يلا مع بعض نصلي ونسمع الرسول كده ونعمل مع بعض مسجعه جميله خالص. يلا يبقى احنا كده بسم الله ما شاء الله. جبنا بتنجان اهون وخرطناه وحطينا عليه ملح حوالي ساعه او براحتك، يعني بصي لو انت عايزه تحضري، لو عايزه ساعه نص ساعه براحتك على ما تخلصي اللي وراك. نزل الميه بتاعته طبعا علشان ايه، بصوا شايفين كده مش ياخد زيت خالص. يلا نحطه بقى في الطاسه ونشوف. يبقى احنا كده خلاص بنصفيه من الميه اهو وننزله الايه، الزيت كده. نعمل مع بعض كده مسجعه بألف هنا، يا رب تعجبكم. بنبسط خالص لما بلاقي حد معلق لي، ولو كده لو بحارف واحد شيء يسعدني طبعا. حتى لو برضو الحاجه مش عاجباكم يا ريت تكتبوا لي في التعليق، ومع بعض نحسن من ايه، من انفسنا. يبقى زي ما انتم شايفين كده خلصنا كميه البتنجان. يبقى خلاص مع بعض كده هنطلع البتنجان بتاعنا، خلاص كده استوى حمر اهو. طلعوا كده في النص يتصفى علشان مش يبقى فيها اي ايه، اي زبده، الطريقه اللي ايه، اللي تخلي المعده كده على طول ايه عليها زيت يعني. اهو طلع كده بالراحه. يبقى كده خلاص البتنجان اتحمر. نجيب بقى البطاطس، زيتنا نظيف اهو وزي العسل. يبقى خلاص نحط البطاطس مع بعض اهو. يبقى خلاص كده البطاطس تتحمر، ويلا بقى ايه نكمل السجع مع بعض. الطماطم بتاعتنا بقى نقطعها كده مكعبات كده اهو. اهو كده مع بعض نقطع بقى، نكمل تقطيع كده ونوريكم ايه طماطم. احنا جايبين الطاسه بتاعتنا هي، وجبت معلقه زبده صفرا، ولو مش في زبده صفرا ممكن تعمليه بالزيت عادي، بس احنا بنقول زبده بحيث ان هي ايه يتحسن الطعم، مش كله يبقى ايه زيت كده. نسيحها كده مع بعض ونكون فارمين كم فص ثوم اهو، فرمناهم فرمه حلوه اهو، ونروح نازلين عليهم كده. يبقى خلاص يتحمروا كده مع بعض ونوريكم بقى ايه التجليه الحلوه دي. بس مع بعض يعتبر الثوم بدأ يصفر اهو. ورحنا جايبين معلقتين صلصه ونازلين بيه. لو مش عندك صلصه ممكن تضرب بحبتين طماطم، بس الصلصه بتديله ايه، بتديلها طعم ممتاز وجميل كده. اهو مع بعض كده. وقطعنا الطماطم بتاعتنا الحمرا الحلوه دي ونازلين بيها ايه برضو هنا كده، ونقلب مع بعض بقى. ونجيب البهارات بتاعتنا بقى ايه، كمون، نص معلقه كمون اهي، ونص معلقه كزبره ناشفه، ورشه فلفل اسمر ايه بسيطه كده. ونسيبهم بقى يستووا مع بعض. ومعانا البطاطس الناحيه التانيه يعتبر جربت تتحمر اهي، ونرجع بقى نشوف احلى مسجعه النهارده. يبقى خلاص كده البطاطس اتحمرت معانا، هنطلعها مش نسويها نص سوا، لا نسويها سوا كامل اهي في منديل كده تشرب الزيت. يبقى احنا الباذنجان بتاعنا خلاص كده حاطين عليه ملح مش يشرب اي زيت، وادي البطاطس يعتبر المنديل هيشيل الزيت اللي فيها اهو كده ما شاء الله زي العسل اهي اهو. نجيب بقى اخر حاجه الفلفل، اخر حاجه الفلفل بتاعنا اهو نحمره، فلفل اخضر فلفل مشكل براحتك، بس انا لقيت عندي احمر واخضر وبراحتك دي الحريه. خلاص كده نحمره نص تحميره كده، مش نحمره قوي، ونطلعه ونشوف بقى ايه، نخلط المكونات على بعض وتبقى احلى ايه، احلى مسبعه. يبقى خلاص نص تحميره كده اهو. نطلع كده الفلفل بتاعنا نص تحميره بسيطه كده. يبقى كده خلاص المسبعه بتاعتنا خلصت معانا خالص، والصلصه كده خلاص كده معانا. يبقى نروح اللهم صل على سيدنا محمد. لازم طبعا بالباذنجان بتاعنا بصوا ناشف وجميل اهو، والبطاطس بتاعتنا برضو. ونقلب مع بعض كده اهو مع بعض كده، ونروح نازلين بالايه، بالفلفل بتاعنا الايه الجميل ده اهو، احلى مسجعه
وفوق الحاجات دي كلها بقى ان شاء الله نعمل ايه؟ الحاجه اللي هي اساسيه في الخلطه، ان احنا نجيب معلقه، نص معلقه سكر كده، علشان الايه؟ المعده طبعا بتتحرحر من ايه؟ لو في زيت. بس زي ما انتم شايفين احنا حفظنا ان احنا مش يبقى فيها زيت خالص اهو، ما شاء الله زي العسل اهي. اهي نقلب كده، نروح بقى جايبين طبق التقديم بتاعنا اهو، نطفي كده البوتاجاز خلاص. يبقى خلاص نروح منزلين كده ليه المسقعه بتاعتنا. بصوا روعه روعه، بصوا بالله العظيم يا جماعه مش قادره اقول لكم منظرها وطعمها. بصوا ريحتها بالله يعني، بصوا مش قادره اقول لكم ايه. ورحنا جايبين كده حبه بقدونس كده. ايه رايكم بقى في الطبق الجميل ده؟ مسقعه بصي من الاخر، بألف هنا وصحة. يا ريت كل اللي يشوف الفيديو لو بكلمة يعلق لي علشان أكون جزيرة الشكر. وبألف هنا وصحة، يا رب تجربوها وتقولوا لي رأيكم. ومع ألف سلامة. وزي ما تعودنا طبعا نسيب بعض على لا إله إلا الله.